لك بيبي لك بيبي منها يا ماما جيبي. حملة الطفل المحظوظ الثالثة من لاكي بيبي، مليون شيكل قيمة الجوائز حتى تاريخ 30/6/2015. كوبونات جوائز نقدية فورية أو نقاط سحوبات شهرية. ابحث عن كوبون الحملة داخل عبوات لاكي بيبي، بريمو، ستريتش، وعرض خاص على السوبر 14 شيكل فقط و99 أجورا. ضاعف فرصك بالفوز عند استخدامك لاكي بيبي بريمو، صناعة فلسطينية، مواصفات عالمية. لتسجيل الكوبونات www.luckybaby.ps. لاكي بيبي الأفضل بالتأكيد.